السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم سوف نخبركم عن أقوى سلاح تملكه القوات المسلحة الملكية. البعض منكم سوف يقع في ذهنه أن المغرب تمتلك F-16، أو البعض سوف يقول أن المغرب تمتلك راجمة الصواريخ هيمارس، أو أن البعض سوف يقول أن المغرب لديه دفاعات جوية من نوع سكاي دراغون، وأيضا صواريخ بعيدة المدى باليستية تبعد أو يصل مداها إلى 400 كيلومتر. اليوم سوف نتكلم عن سلاح فريد من نوعه، ألا وهو الحزام الأمني. هكذا خاضت القوات المسلحة الملكية معاركا في الصحراء عبر الأحزمة الأمنية أمام لجوء عناصر البوليزاريو إلى حرب العصابات المنظمة في السبعينيات وثمانينيات القرن الماضي. خاضت القوات المسلحة الملكية حرب الصحراء عبر الأحزمة الأمنية التي دارت في مناطقها معارك كثيرة، غير أن التنسيق المحكم بين القوات البرية والدعم الجوي كبد الجبهة خسائر فادحة في الأرواح والعتاد. وقد وقعت اشتباكات متعددة بين الجيش المغربي والعناصر الانفصالية أثبتت فعالية خط الدفاع الأمني الذي يدفع عناصر البوليزاريو إلى شن هجماتها التي كانت تتم في أوقات مبكرة بعيدا عن قواعدها الخلفية، بحيث تسحب معها خطوط الإمداد والتموين ما يكلفها نفقات باهظة، ويعرض هذه الخطوط لقصف الطيران المغربي. وبذلك لم تستطع تلك العناصر مراقبة الوحدات المغربية مثل ما كانت تفعل من قبل، وهو ما كان يؤثر على دقة هجوماتها تبعا لمضامين كتاب الجيش المغربي عبر التاريخ الذي ألفه عبد الحق الماريني، راسدا التشييد القوات المسلحة الملكية للجدار الأمني بالصحراء المغربية. إرهاصة حزام الأمن في 2 مارس عام 1981 على الساعة 1 زولا تم ربط الاتصال بين وحدات القوات المسلحة الملكية المكلفة بمهمة تمديد خط الدفاع، أي بين قوسين الحزام الأمني، وتحصين مراكز الدعم والوحدات المرابطة بإقليم السمارة، إذ يتكون خط الدفاع الذي بنته القوات المغربية من عوائق ترابية عالية في أمطار يتراوح بين 2 إلى 3 محمية بحقول الألغام والرادار والأسلاك الشائكة والآلات الإنذارية الإلكترونية، ومستودعات تحت الأرض مملوءة بالمعدات العسكرية والمؤن. ويمتد الخط الدفاعي وفقا لكتاب من الشمال إلى الجنوب، أي من سلسلة ورق زيز إلى بوجدور، وبصفة أدق يمتد من المحيط الأطلسي غربا إلى جهة الشرق نحو موريتانيا، ثم ينحرف شمالا باتجاه يكاد يكون موازيا للحدود الجزائرية. وتحرس هذا الستار الترابي الكبير وحدات متمركزة ومتنقلة عبر مساحة تقدر ب60,000 كيلومتر مربع، ويبلغ عدد جنود تلك الوحدات 140,000 جندي معززين بمراكز دفاعية. إذا أعد هذا الحزام الأمني لإحباط المناورات العدوانية والهجومات التي تقوم بها عناصر البوليزاريو المكونة من مرتزقة مأجورين وعناصر نيجيرية ومالية وموريتانية وجزائرية تنتمي إلى الساحل بعدما تلقت تدريبها بتندوف وسلحت من طرف ليبيا إلى غاية تاريخ ما. واستنادا إلى الكتاب، فقد انتهى العمل لإنجاز خط الدفاع الذي يشمل منطقتي بوكرا وبوجدور يوم 12 يونيو عام 1982، وأصبحت بذلك حركة التنقل تسير سيرا طبيعيا في الطريق الرابط بين طنطاني وبوجدور. وفي بداية سنة 1984 بلغ الطول الإجمالي لخط الدفاع حوالي 650 كيلومترا. خط الدفاع والهجوم أيضا في نفس الوقت، وليس خط دفاع فقط. بهذا يكون الخط الدفاعي أحاط تقريبا بمنطقة الساقية الحمراء كلها، ولم يبقى خارج الحزام إلا جلد زمور والخط الذي توجد به مناطق حوزة وبير لحلو وتفاريتي، وتوجد به وحدة للتدخل السريع بإمكانها الخروج لضرب عناصر الجبهة في أي من هذه الأماكن كلما
علمت بتحركاتها. ويستحيل اختراق الحزام الأمني لتوفره على عدة أنواع من الدفاع، فهو ليس كمثل تلك الخطوط الدفاعية المشهورة في تاريخ الحروب مثل ماجينو بفرنسا أو خط بارليف بالصحراء سيناء. فهذه الخطوط كانت دفاعية فقط، أما الحزام الأمني المغربي فهو يتميز بكونه دفاعيا وهجوميا في الوقت نفسه، إذ يتوفر على وحدات سريعة مهمتها التدخل خارج الحائط الأمني، بحيث لا تستطيع عناصر البوليزاريو التجمع على مهلها خارج الحائط للقيام بهجومها، مما يعني أنه لم يعد باستطاعتها استعمال حرب العصابات. مشاهدينا الكرام، نضرب لكم لقاء في فيديو جديد، لا تنسوا دعمنا والاشتراك في القناة.